ايه هو الفرق او الاختلاف بين الطوابع الكانون بيكسيما الجي 2420 والطوابع الكانون بيكسيما الجي 3420؟ ولو قدامك الطوابعتين دول هتختار انهي فيهم؟ ده هيكون موضوع حلقة النهارده بس بعد الفاصل. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم اخوانا؟ عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير وفي افضل حال. معاكم احمد السام من قناه كانون بالعربي، وحلقتنا النهارده هنعرف مع بعض الفرق او الاختلاف ما بين طوابعتي كانون بيكسيما الجي سيريز، وهي الطوابع الكانون بيكسيما الجي 2420 والطوابع الكانون بيكسيما الجي 3420، وان شاء الله الحلقه تنال اعجابكم. مبدئيا كده الطوابع الكانون بيكسيما الجي 2420 والطوابع الكانون بيكسيما الجي 3420 من عائله بيكسيما، وهي من الطوابعات السائله اللي بتشتغل بنظام الحبر السائل، والطوابعتين من عائله الجي سيريز اللي هي الطوابعات اللي بتشتغل بنظام الخزانات الخارجيه المعروفه بالحبر المستمر. وتعالوا نبدا باول حاجه وهي مواصفات الطوابع الكانون بيكسيما الجي 3420. الطوابع الجي 3420 طوابع 3 في 1، يعني 3 في 1 يعني 3 اجهزه او 3 وظائف في جهاز واحد، طباعه وتصوير وسكانر في جهاز واحد. والطوابع الجي 3420 فيها خاصيتين مهمين جدا. اول حاجه خاصيه الاتصال المباشر المعروفه بالدايركت موبايل، ومن خلال خاصيه الاتصال المباشر هتقدر تطبع على اكتر من جهاز موبايل بدون استخدام اي كابل ولا استخدام الراوتر الواي فاي. وتاني خاصيه وهي الطباعه من خلال الراوتر الواي فاي، ومن خلال الخاصيه دي هتقدر تطبع على اكتر من جهاز موبايل واكتر من جهاز تابلت واكتر من جهاز لابتوب من خلال الراوتر الواي فاي بدون استخدام اي كابل. وكمان تقدر تطبع وتعمل سكان من خلال جهاز واحد وان ديفايس من خلال الكابل الاس بي اللي واصل ما بين الطبعه والكمبيوتر او اللابتوب. يعني تقدر تطبع وتعمل سكان من خلال الكابل الاس بي، وتقدر تطبع وتعمل سكان من خلال خاصيه الاتصال المباشر، وكمان تقدر تطبع وتعمل سكان من خلال خاصيه الراوتر الواي فاي. الطوابع الكانون بيكسيما جي 3420 تقدر تطبع وتنسخ بالاسود والالوان. يوجد بالطوابع 5 زجاجات حبر، 3 ملون و2 اسود، ورقم الاحبار هي 41، والاحبار تكفي الى ما يقارب 12000 ورقه باللون الاسود او 7700 بالالوان. الطوابع الكانون بيكسيما جي 3420 تقدر تستخدم فيها جميع احجام الورق، معاك لاقصى حجم الاي 4، لكن وزن الورق معاك من 70 جرام ل 320 جرام. الطوابع الكانون بيكسيما جي 3420 مدعمه لجميع اصدارات الويندوز، وكمان مدعمه لجميع اصدارات الماك. يوجد بالطوابع جي 3420 شاشه 2 سطر او شاشه 2 لاين، والشاشه دي هتسهل لك استخدام جميع وظائف الطبع وكمان اعدادتها بكل سهوله. ودلوقتي خلصنا شرح الطوابع الكانون بيكسيما جي 3420، وجه ميعادنا مع الطوابع الكانون بيكسيما جي 2420. والطوابع الكانون بيكسيما جي 2420 طوابع 3 في 1، يعني 3 في 1 يعني 3 وظائف او 3 خصائص في جهاز واحد، طباعه وتصوير وسكانر في جهاز واحد. الطوابع الكانون بيكسيما جي 2420 لا يوجد بها خاصيه الاتصال المباشر ولا يوجد بها خاصيه الطباعه من خلال الراوتر الواي فاي، فهي مخصصه لجهاز واحد فقط من خلال الكابل اليو اس بي اللي واصل بين الطبعه والكمبيوتر او اللابتوب. الطوابع الكانون بيكسيما جي 2420 بتطبع وبتنسخ بالاسود والالوان. يوجد في الطوابع 5 زجاجات حبر، 3 ملون و2 اسود، ورقم ازاز الحبر هي 41، والاحبار تكفي الى ما يقارب 12000 ورق باللون الاسود او 7700 بالالوان. وكمان تقدر تستخدم جميع احجام الورق لاقصى حجم A4، لكن وزن الورق معاك من 70 جرام ل 320 جرام. الطوابع الكانون بيكسيما جي 2420 مدعمه لجميع اصدارات الويندوز وكمان مدعمه لجميع اصدارات الماك. يوجد في الطوابع الكانون بيكسيما جي 2420 شاشه 2 سطر او شاشه 2 لاين، ودي هتسهل لك استخدام الطبع ووظائفها واعداداتها بكل سهوله. ودلوقتي جه ميعادنا مع السؤال المهم، ايه هو الاختلاف ما بين الطوابع الكانون بيكسيما جي 3420 والطوابع الكانون بيكسيما جي 2420؟ والاختلاف هو ان الطوابع الكانون بيكسيما جي 2420 ما فيهاش خاصيه اتصال مباشر ولا يوجد بها خاصيه الطباعه من خلال الراوتر الواي فاي، لكن تقدر تطبع وتعمل سكان من خلال جهاز واحد فقط وان ديفايس من خلال الكابل اليو اس بي اللي واصل بين الطبعه والكمبيوتر او اللابتوب. لكن الطوابعتين نفس السرعه ونفس الحبر ونفس الجوده، ده كمان نفس الحجم ونفس الشكل، مفيش اختلاف نهائي غير خاصيه الطباعه من خلال الراوتر الواي فاي وخاصيه الاتصال المباشر المعروفه بالدايركت موبايل. طب دلوقتي يا ابو حميد، لو انت قدامك الجي 3420 والجي 2420 هتختار انهي فيهم؟ انا انصحك بالجي 3420 لانك تقدر تستخدم الطبعه دي على اكتر من جهاز، اكتر من جهاز موبايل واكتر من جهاز تابلت واكتر من جهاز لابتوب، وغير انك تقدر تستخدمها من خلال الكابل اليو اس بي اذا كان كمبيوتر او لابتوب. لكن الطابعه جي 2420 هتأيدك انك تستخدم جهاز واحد فقط متصل بالكابل اليو اس بي اذا كان كمبيوتر او لابتوب. يعني ملخص
ملخص حلقه النهارده: اي طوابع كانون بتشتغل بنظام الخزانات الخارجيه المعروفه بالحبر المستمر لو بدا بعد حرف الجي رقم 3 فهي مدعمه لخاصيه الطباعه من خلال الراوتر الواي فاي زي الجي 3400 والجي 3410 والجي 3420 والجي 3411 والجي 3460. ولو بدا بعد حرف الجي رقم 2 فهي غير مدعمه لخاصيه الطباعه من خلال الراوتر الواي فاي زي الجي 2400 والجي 2410 والجي 2411 والجي 2420 والجي 2460. وانا سايب لكم رابط تحت في الوصف عن كل ما يخص الطوابع الكانون بيكسيما جي 3420 والطوابع الكانون بيكسيما الجي 2420 من تركيب الطبعه وتعريف الطبعه وصيانه الطبعه. وبكده انتهينا من موضوع حلقه النهارده، اتمنى تكونوا استفدتوا منه، اتمنى الموضوع يكون عجبكم. مستني اي استفسار لكم بخصوص طباعه كانون. كان معاكم احمد السيد من قناه كانون بالعربي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.